هذا الأربعاء المفوضية الأوروبية تقيم ما تم تنفيذه من الاتفاق الأوروبي التركي حول الحد من تدفق اللاجئين إلى أوروبا. من يورونيوز جلثوم ألان تحدثت مع مارك بيريني السفير السابق للاتحاد الأوروبي لدى تركيا. هل الاتفاق واقعي وقابل للتنفيذ؟ الاتحاد الأوروبي يتبع سياسة المقايضة مع تركيا. هنالك تبادل للوعود، بخاصة تلك المتعلقة بتأشيرات الدخول إلى الاتحاد الأوروبي ومسألة انضمام تركيا إلى الاتحاد مقابل حل مسألة اللجوء. هذه الأمور غير مرتبطة ببعضها البعض. كيف يمكن لتركيا أن تسيطر على توافد اللاجئين الذين يتوجهون إلى أبواب الاتحاد الأوروبي؟ المشكلة تكمن في وجود مافيا تتقاضى مبالغ طائلة وترسل الناس إلى الموت. الشرطة التركية مجهزة تماما ويمكنها أن تكافح هذه المافيا وأن تلقي القبض على مهربي البشر. هؤلاء معروفون، صورهم تشاهد على الإنترنت وعبر كاميرات المراقبة في إزمير وبودروم. الأمر بهذه البساطة؟ ليس إلى هذا الحد تماما، لكن هنالك مفارقة. تركيا تقول بالوقت الحاضر سنمنع اللاجئين من الدخول وسنسمح لهم بالدخول عندما تقتضي الحاجة. الاتحاد الأوروبي يقول لتركيا يجب أن يدخل اللاجئون إلى تركيا ويبقوا فيها، وهنا المفارقة. لما تعقيد الأمور؟ هل الثقة موجودة بين تركيا والاتحاد الأوروبي؟ الثقة المفقودة هي المشكلة. هنالك مشكلة في التعاون، والاتحاد الأوروبي يبدو متطلبا، والأجواء لا توحي بوجود تعاون بل بوجود حذر، بخاصة من الجانب الأوروبي. تركيا استقبلت حتى الآن 3 ملايين لاجئ. الأرقام كثيرة. 15% من اللاجئين يعيشون في مخيمات ويعاملون معاملة جيدة. الباقون يستخدمون مدخراتهم. على أوروبا أن تتناول الموضوع مع السلطات الرسمية التركية. من غير المعقول أن تدفع أوروبا وتركيا المليارات من أموال الشعب ثم تضيع هذه الأموال بنتيجة عمل مهربي البشر، وهم معروفون ويقبضون المليارات. qui est une bonne chose, alors que des trafiquants, des mafias parfaitement connus empochent eux-mêmes des milliards.